السلام عليكم. في ملحد كلما دخل مناظرة يقوم بتفجير نفسه بين الحضور. نعم، هذا ما يفعله هذا الملحد في مناظراته، وهذا الملحد يمثل طيفا كبيرا من الملاحدة المعاصرين، فهو ليس استثناء بينهم، فكلهم يرتكب نفس هذه الكارثة التي سوف نذكرها في هذه الحلقة. يقومون بعمليات تفجيرية انتحارية في المناظرات. يقول لك الملحد: أنا لا أقر ببعض البديهيات العقلية، لا أسلم بصحتها. هذه أيها الملحد عملية تفجيرية انتحارية فعلية. والآن بعد هذه العملية الانتحارية أنت بين أحد أمرين: إما أن تعترف أنه بالفعل لا يمكن الثقة في الإلحاد ولا الربوبية ولا اللاأدرية ولا الديانات، لأنك فجرت البديهيات العقلية التي سوف تنبني عليها المقدمات والأدلة، المقدمات التي سوف يستخدمها الملحد والأدلة التي سوف يستخدمها المؤمن. لم يبقى لشيء من هذه الأمور وجود في عقلك، وأنت الآن المفترض أنك سوف تبدأ في التأسيس للتفكير العقلي، التأسيس للحقائق العقلية شيئا فشيئا، والمفترض أن نقف بجوارك حتى تصل للحق. ده الحل الطبيعي بعد العملية الانتحارية التي أنت قمت بها. فعمليتك الانتحارية التي أنت قمت بها لم تبق على إلحاد ولا إيمان، أنت فجرت الطرفين، نسفت القاعة بمن فيها. أنت فجرت الطرفين، نسفت القاعة بمن فيها. هذا هو الأمر الأول. وإما الأمر الثاني، وهو أنك كذاب وتؤمن بداخلك بالبديهيات العقلية، وأنها ضرورات أولية في كل إنسان لا يستطيع أن ينكرها إطلاقا، وإلا لما تركت سريرك. فكيف تثق أن الطعام يؤدي للإشباع؟ كيف تثق أن الدواء يؤدي للشفاء؟ كيف تثق أن العمل يؤدي للرزق؟ فكل معارفنا من وجهة نظرك هي خبرات بشرية قاصرة، وبالتالي لا يمكن الثقة فيها. شخص بحالتك لا يمكن أن يغادر سريره، سيبقى على سريره إلى أن يموت. فالآن إما أنك بالفعل تنكر بعض البديهيات غير مقتنع بشيء، وإما أن هذا أسلوب تفخيخي لإفساد المناظرة. والتمييز بين من ينكر البديهيات وبين الكذاب يسير. فأنت لو غادرت سريرك لتأكل، أو تفاديت سيارة تقترب منك، لو قمت بعمل فيديو لتخرج فيه بشبهة، فأنت من النوع الثاني كذاب، لأن إنكار البديهيات العقلية يجعلك لا تستطيع التأسيس لشبهة. فعلى أساس البديهيات العقلية يزعم الملحد أن هناك شبهات، فعلى أساس هذه البديهيات يحاكم الملحد النص الديني. فلو كنت بالفعل منكرا لبعض البديهيات العقلية فلن تستطيع التأسيس لشبهة. لو لم تملك ضرورات عقلية فلن تستطيع إكمال المناظرة. بل وأنا أقول أنك لن تستطيع الزعم بإنكار البديهيات العقلية إلا من خلال البديهيات العقلية نفسها. في أحد الحوارات الطريفة اللي جرت بين أحد النصارى المناظرين الملاحدة، عنده كتب معروفة، فرانك توريك، عنده كتاب اسمه I don't have enough faith to become an atheist، إذا عندي إيمان كافي لأكون ملحدا. والعبارة هذه عبارة جميلة جدا ومعبرة بشكل كبير عن الحالة الإلحادية، ولها ظروف ملابسات. عنده كتاب آخر اسمه Stealing from God. جرى بينه وبين أحد الملاحدة حوار حول ما يتعلق بمبادئ عقلية ضرورية. فيسأل فرانك توريك الطرف الملحد، يقول له: هل تؤمن بوجود مبادئ عقلية ضرورية؟ فقال الملحد: لا، أنا لا أؤمن بوجود مبادئ عقلية ضرورية. قال له: جميل جدا، إذا أنت تؤمن بوجود مبادئ عقلية ضرورية. فقال الملحد: لا، أنا قلت لك لا أؤمن بوجود مبادئ عقلية ضرورية. فقال له: لا، فهمت عليك، أنا سمعتك تماما، أنت تقول أنا أؤمن بمبادئ عقلية ضرورية. قال: لا، كيف تفهم؟ أنا كررت مرارا تكرار أني لا أؤمن بمبادئ عقلية ضرورية. فقال له فرانك توريك: لا، أنت تؤمن بها لأنك تؤمن بمبدأ عدم التناقض، تؤمن بأنه يستحيل أن تكون مؤمنا ولا مؤمنا بمبدأ عقلية ضرورية في نفس الوقت. ولذا لما تقول أنا لا أؤمن وأقول لك لا أنت تؤمن، تتحيز إلى أحد الطرفين معادل دون الطرف الآخر. فأنت في حقيقة الأمر في ضوء فطرتك السليمة تؤمن بها وإن تنكرت بلسانك. فحتى إنكار البديهة العقلية لا يكون إلا من خلال البديهة العقلية. فالبديهة العقلية أو الضرورات العقلية هي التي سوف تستخدمها في إنكار البديهة العقلية من حيث لا تدري. إنكار البديهيات العقلية كذب، سفسطة كذابة،
لو وجدت جهازا معقدا بجواري حتى ولو لم أعرف ما وظيفته سأقطع بأن له موجدا. الذي ينكر بأن له موجد هو المطالب بتقديم الدليل ولست أنا، فأنا أسير على البديهة العقلية، فهذه من الضرورات العقلية. فالملحد بإنكاره لبعض البديهيات العقلية هو بهذا فقط يحاول أن يضعف أدلة الآخر، مع أن هذا سيكون على حساب كل معارفنا البشرية، لكن هو لا يعنيه. مهمته التي وكله بها الشيطان أن يفتن الناس. الملحد كافر مرتد متناقض يعيش حياة من البؤس العقلي، دائما يحاول إنكار المسلمات العقلية، مضطر لتفجير نفسه في كل مناظرة حتى يستقيم له إلحاده. فلن يستطيع إنسان أن يلحد إلا لو شكك في البديهيات العقلية، لأن البناء العقلي السليم ضد الإلحاد. فالسابية كأحد هذه البديهيات العقلية أن كل محدث لابد له من سبب. هذا القلم لا يمكن أن يكون إلا بسبب، لأنه قلم محدث ثم وجد. إذن هذا القلم نقطع أن لوجوده سبب، هناك مسبب. هذه بديهة عقلية. الكون وجد بعد أن لم يكن موجودا، هذا الأمر لا خلاف عليه بين الفيزيائيين. إذن لوجوده سبب، بل كل شيء من حولك محدث بلا خلاف، والفيزياء هي علم دراسة هذا العالم المحدث. فالملحد يدرك تماما أن هذا المبدأ، هذه البديهة العقلية السابية تهدم الإلحاد. فماذا يفعل؟ يقوم بسفسطة هذه البديهة العقلية، ينكرها، يفجر نفسه، يتجاهل واحدة من أكبر الضرورات العقلية. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فهذه الضرورات العقلية كالسابية مستقرة فينا قبل أن نظهر في فطرنا. فهذه البديهة العقلية ليست فقط استقرائية، وإنما هي أيضا فطرية، شيء فطري الرضيع يؤمن بها. لو ناديت على طفل رضيع سيلتفت لك، لو قمت بدغدغة رجله سيلتفت إليك ضرورة بحثا عن المسبب. هذه إحدى الضرورات العقلية ولد بها. لو دغدغت رجله واختبأت سوف يلتفت بحثا عنك، ثم يرتعد وقد يبدأ في الصراخ، سوف يخاف لأنك أحدثت اضطرابا نفسيا عقليا له. ففطرته النفسية والعقلية أن هذه الدغدغة وراءها مسبب، فأين ذهب هذا المسبب؟ فيبدأ في الخوف. وكثيرة هي الأوراق العلمية التي تناولت إيمان الرضع بالسببية. فهناك اختبارات علمية كثيرة بيّنت أن رضعا بعمر أسابيع قليلة لديهم إيمان تام بالسببية. فالسببية هي إحدى البراهين الأولية القبلية إيبريوراي، صبغة الله، الإنسان يولد مصبوغا عليها. ولذلك حتى نعوم تشومسكي، وهو واحد من أكبر علماء اللسانيات في العالم وهو ملحد، إلا أنه يعترف أن الإنسان يولد ببراهين عقلية أولية قبلية. واستخدمت تشومسكي مثالا على ذلك اللغة. فقواعد اللغة وقواعد تكوين الجملة نرى فيها التطابق بين كل لغات العالم. فهناك معارف فطرية أولية عند الإنسان. The fundamental nature of language, and also of why the apparent diversity is pretty superficial. So that if, say, a Martian was looking at humans the way that we look at, say, frogs, the Martian might conclude that there's fundamentally one language with minor deviations. فنحن ولدنا وفي فطرتنا ضرورات عقلية كبديهة السابية. لو سرنا على مقتضى هذه الضرورات وهذه البديهيات سوف نصل للإيمان. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. فنحن أتينا إلى هذا العالم بمعارف قبلية يستحيل أن نغفل عنها. فهذه ضرورات عقلية وليست نتيجة استقراء أو نظر. ما معنى استقراء؟ الاستقراء هو الخبرة البشرية، النظر. مثلا كل شيء في هذا الكون يتكون من ذرات صغيرة، هذا استقراء، هذا نظر، أمر عرفناه بخبراتنا البشرية ببحثنا. لكن هل الاستقراء ناقص بالضرورة؟ قاصر لن تصل معه أبدا ليقين؟ والخبرة البشرية محدودة وقاصرة بالضرورة.
طبعا هذا كلام خاطئ 100%، فالاستقراء والخبرة البشرية تصل معهم لليقين بسهولة، فليس كل استقراء ناقص، ليست كل خبرة بشرية تحتمل الخطأ، فهناك خبرات بشرية توصلك لليقين التام بسهولة. فأنا عندي يقين تام أن هناك دولة اسمها اليابان، مع أن هذه معرفة مبنية على خبرة بشرية لا أكثر. أغلب معارفنا اليقينية تعتمد على خبرة بشرية، تعتمد على نظر. فأنا صراحة أتعجب من الملحد الذي يشكك في الخبرة البشرية. ثم بأي دليل من خارجنا نحن مطالبون بالتمرد على الخبرة البشرية؟ يعني ما هو المبرر لنقوم بالتمرد على كل الخبرة البشرية؟ ما هو المبرر لهذا التمرد؟ شيء صحيح معلوم مثبت، لماذا نتمرد عليه؟ إنها السفسطة، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. سبحان الله، الآن الموقف انقلب، نحن الذين نلزم الملحد بالتسليم بما ترصده الحواس، بالتسليم بالخبرة البشرية، وهو الذي يرفض ويعاند، مع أنه داعية المذهب الطبيعي المادي. كفرتم بما ترصده الحواس حين أتى هذا الرصد على حساب إلحادكم. إلحادكم لا يقوم إلا على التشكيك في مسلمات العقل والرصد، ويقول لك إلحادي إلحاد عقلي. يا عم عقل مين؟ إلحادك لا يقوم إلا على الفروض الكذابة والسفسطة المحالة، بينما الدين هو الواقع، هو اليقينيات، هو الرصد والعقل. يعني الملحد ينكر التسليم لليقين العقلي، ينكر التسليم للرصد الحسي، ينكر التسليم للخبرة البشرية، ينكر التسليم للعلم التراكمي. كل هذا من أجل أن يستقيم له إلحاده، ووالله لن يستقيم. والملحد مش واخد باله إنه بإنكاره للسابية لن يثق في أي معادلة رياضية، لن يثق في أي علم ولا تجربة. إنكار السابية يعني إنكار لكل العلوم المعاصرة. إنكار السابية، إنكار هذه الضرورات العقلية، يؤدي إلى فوضى معرفية عارمة. يعني أيها الملحد، من أجل أن يستقيم لك إلحادك تقوم بتدمير كل ما في هذا الكون. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. هل يعقل أنكم لا تعرفون أنه بإلحادكم أنكرتم كل معرفة بشرية، أنكرتم كل بديهة عقلية، أنكرتم كل شيء، أوقفتم العقل، كذبتم الحس. هناك إجماع استقرائي على صحة السابية، هناك إجماع من الخبرة البشرية على صحتها. السابية لم تنخرم بخبرة بشرية واحدة عبر تاريخ الإنسان كله، فأنكرتم إجماع الاستقراء، وأنكرتم إجماع الخبرة البشرية، وأنكرتم الفطرة، وأنكرتم العقل، وأنكرتم الحس. كل هذا من أجل ماذا؟ حتى تنكروا أن لهذا الكون خالقا، حتى تنكروا براهين النبوة القطعية. هل هذا موقف عقلي؟ هل هذا ما تقومون بالتبشير به؟ والله إنكم تعيشون حياة من البؤس العقلي نظرا لإلحادكم. عندما كفرتم بالله كفرتم بكل شيء. لم تستطيعوا أن تكفروا بالله إلا بعد أن كفرتم بعقولكم وبحواسكم وبأنفسكم وبفطركم. بعدها فقط استطعتم التحليق في سماء الأكاذيب والفروض المحالة. والله لا ينكر ضلال ما أنتم فيه إلا أعمى أو مكابر. بالمناسبة أنا قبل ذلك عملت حلقة بينت فيها بعض الإشكالات العقلية عند هؤلاء، الإشكالات العقلية التي يقعون فيها نظرا لإلحادهم. أوصيكم أن تستمعوا لهذه الحلقة، رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم